انا غنقول لكم واحد الحاجه، حيت انا عارفه بان بزاف ديال الناس ما كيعرفوش يخدموا ب les codes promo. ملي تمشيو la caisse، ملي دوزوا المسائل ديالكم كاملة اولا السلعة ديالكم كامله، قولوا لهم غير انا بغيت ندوز الكود ديال ايمان 15، اولا قولوا لهم غير ايمان 15، غادي يديروا لكم la remise automatiquement. فاهمين؟ بالصحة والراحه. ردوا معايا البال، واحد الحاجة مهمة بزاف، le code promo راه باقي فيه غير نهار الحد فقط. نهار اثنين ما غاديش يبقى ال code promo، غير سمحوا لي، ولكن راه درناه يومين، السبت والحد. اي وحده كانت intéressée بشي حاجة راه هذا هو الوقت. المهم الصحة والراحه، وبارطاجيو معايا شنو تقديتو.